ها خيره دارتها بيا. هي هاش تخيل شنو دارت لك ثاني خير؟ ها وقت جيت طالب الحلال جابت لي وحده من التيك توك. بصح خيره متزوجة. يا ودي مش خيره، جابت لي وحده من التيك توك. ابو جمعه اي كبسوا لها. واسم الله الرحمن الرحيم، سمعت الارض وبلعت الارض. حق رسول الله يكبسوا لها، يضلوا يكبسوا لها، اربعة يكبسوا، اربعة طالعين اربعة نازلين. كاين les commentaires؟ وكاين قل معايره، قل معايره والسب المعايره الكفيره. هي فكك فكك بن زين فكك. وهادي وين فكني يا ابو جمعه خويا، القلب والف والله خي بغيتها، بغيتها ياسر والله خي بغيتها. حب جاك مريح معاها 3 minutes هاي والفتها. يا ودي القلب لحمه. لا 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 ماشي خدمة، وانت وعلا ما داروش هاك، ما كبسوا لهم ما كبسوا لنا. سمعت لي؟ دروك الواحد اللي قلاها عاود خالتي ندو المنجور اللي داواه بني عمنا وغاشينا. هادي هضره وراهي تقعد فيك وتتوسخ. التكبيس ما راه ساهل، هذا التكبيس على بالك يقعد الرجال واحد اخرين يعايروك به، يقول لك روح هادي ولدك غادي يخرج مشى في الزنقة يقولوا لها ولدك كباسه. تبغي هاكا انت؟ لا لا لا. ايوا تعرف فيه دراهم كبار واللي وليت رخيص. ثاني قد داك البالو والله ما انا على الشيطان بن سي خويا، انا على الشيطان. استهدى بالله، والفتونا عندك. هاو ما تبغوش، ما تبغوش اللي هضرت لكم هذا الهضرة الصح. تنضروا كي واحد يقول لكم لا ما تبغوش تكباس، تبغوا تكبسوا. اقعد وتخالتي انا ما عندي ما ندير. ما انا نقول لولد خالتي نقول لك كلمة زينة، شواربكم مازال ما يرتاحوا. واه مازال، ها طبيعة خلقت ربي. عرق رايح لك، عرق تاع السير داك اللي يشد اللحمة راه هي غير هاك. وانت راه لك ديك الطبيعة؟ مازال. مازالت؟ والله مازال. خليني اسكت حنبوك، خليني.